الراس هذا له معنى. له معنى. ايه معناه؟ ايه معناه الحقيقي ايه انه انا ذابح لكم من البيت وهذا راس اللي بيحدكم. انعم واكرم، الله يخلف لك خير. هذا اللي بيحدكم راس، يعني ماني جايبها. احسنت، ما هو لحم من برا ولا لحم من برا هذا معنى الراس. لذلك حتى عندنا يحرصون في الذبيحه انه يكون الراس موجود معاها، مو اني انا جايب لك من المسلخ ولا من الجزار. ابو جميع برضو الراس له معاني عندكم. الراس له معنى، لو الضيف اكل منه تبقي يبقى اللحم معناها اللحم قريب. لازم المحلي يذبح ذبيحه ثانيه. اها ابو ابراهيم لا تقرب الراس. هذه عادات قديمه ذي، يعني دحين عادي موجود حتى بالجزيره. الله يسعدك. يعني شلون انت رايد تاكل من الراس؟ مش هذا الرسميات، هذا التماسيكري يعني يقوم يعني اللحم. طب من الاشياء الجميله عندهم تبغى تاكل بيدك وين حبيت حاطين لك معالق تحت الفطير، شيء جميل. اجل ابو صالح المعزب يقطع للضيوف. وش عندنا بعض القبائل يزعل اذا قطعت، يقول لك لا والله كل صقر ياكل بمخلابه وما ادري ايش. ذيك كان بنقطع الضيوف عشان يمكن الضيف متحشد صحيح يتناول، لكن هم تقطع لي من الكرامه. من العادات الجميله عندهم انه يتذوق القهوه قبل يعطيها الضيف. قهوه ضابطه مدها، ما هي ضابطه وزنها. عشت هنا يستمر يصب لك القهوة حتى تغلق الفنجان. أكرمك الله يا شيخنا. ايش كنت تقول لي زمان على القهوة وعلى أنا أقول زمان القهوة دي هذا أساس البادية والكرم. يجوا أولاد الشيوخ لقوا له عرب عنده شيخ، وأداة البدو يسوق ويقول لك سوق على اليمين لو أبو زيد على شماله. سوق على اليمين لو أبو زيد على شمالك. لو أبو زيد على شماله. أبو زيد الهلالي. إيه يعني لو أبو زيد حاضر قهوة اللي على يمينك. قهوة اللي على يمينه. ايوه السنة. لو حتى هو على اليمين الشمال لازم تقهوى الضيف الأول. نهاني قال البكرجي شغل البكرج هذا بيطق الفنجال ما هو عارف الود المقهوي بيطق المقهوي محتار ما هو عارف الشيخ شماله والضيوف يمينه، والمقهوي محتار ما هو عارف يسوق الشيخ ولا يسوق الضيوف. ورط. رد الشيخ، يعني الشيخ بيقول سوق الشيخ بس جابها بسالفه بقصيده. قال ينبهر الفنجال سوقه على ثلب يضوقه فكاك ربعه والريق يباس وفيه ياخذ حقوقه سهيله وصب له من الثنوه شطه بالراس. رد الضيوف ذول شباب ردوا على الشيخ. قالوا والله منظران اللي بانت علينا بهوقه شمشضه حضريره تصهد الكبد وبتوجع الراس. من عقب هذا لنقفي عنكم مثل مزن ثقافه برعوده وهرجي على نفسي ولا هرجي على مكاس. يعني الشيخ بيمكس عليه بيقول يبقى هرجنا عنفسنا نمشي معناها. صحيح. ولا هرجي على مكاس نقفي عنكم مثل مزن ثقافه برعوده، يعني زي السحاب. نقفي عنكم مثل مزن ثقافه برعوده وهرجي على نفسي ولا هرجي على مكاس. قال يا ولد سوق على الضيوف. رد القهوة على الضيوف. المقهوي واقف. قال رد القهوة سوق على الضيوف. المقهوي كان محتار ويدق الفنجان. ما هو عارف يد الشيخ ولا يد الضيوف. والشيخ على اليمين والضيوف على الشمال. طب كيف؟ الشيخ على الشمال والضيوف على اليمين. الشيخ على اليمين والضيوف على الشمال. فهو محتار يبدا يمين ولا شمال؟ يروح للضيوف اول. فهمت عليك. ادى الضيوف صار حق الضيوف. احسنت والله صار حق الضيوف. صالح هذه شو تسموها؟ هذه اسمها دلة الماء. هذه شوف تدور على الضيوف. واذكر ابوي الله يرحمه ويغفر له كان يعزم الضيوف
كنا نوقف على رؤوسهم، هم على الصحن ياكلون ونوقف معانا باديه او طاسه زي ذي، يشرب منها الاول والثاني والثالث والرابع. الان زمن كورونا يا ابو ابراهيم، هذه الحالي هذه الحالة. لا بس لا زالت في سينا تدور على الضيوف. يا سلام، هذه من العادات الجميلة، الزمن الجميل. تسلم. ابوي زمان بيقطع حق الرباع اللي فيه العرف، فيه رباع. ايوه الاشياء الرباع هو عرفي. اي سينا لا زالت تحكم بالعرف، يعني اذا اختلفوا يرجعون لمشائخ القبائل يحكمون بينهم، والشيخ من القضاة المشهورين في سينا. انت ابا عن جد. ابا عن جد. وفي مقطع شهير لو توريني اياه والدك. عارف مش شهير، انا بعرضه للاكارم للنبلاء اللي يتابعونا. وريني المقطع. وانه المقطع انه والده يحكم في نزاع قبلي. نزاع قبلي، والنزاع ده نزاع عار بعد. يعني واحد اخطف الولايه ايه؟ وقطعوا الحق عليه. انت كنت حاضر هذا المجلس؟ والله ذاك الحين كنت سني صغير لانه قديم المقطع. زمان بالسبعينات. هذا الرشد. هذا عندك يا منشد، تعال قرب جاي. هذا والدكم رحمة الله على الشيخ. شوف هذا اللي عليه. عندك يا قاعد العرب يا فكاك رجال نشر، الذي يقدي وذني على قدي ولا تنقض الحجات غير بالصلاة على النبي. يا منشد اللي هذا من خلاه الى فضاه، يوم ابليس والشيطان وزاه، وعن طريق النور رب نعماه، ويشهب بنقلاه ويلقي على العار اللي دون سبب، ولا جابه درب خصوصي ماشي من بعيد يتحوف العار. وحكم الشيخ خلاص نافذ ويقبل فيه الجميع. ويقبل. وياخذون حكم القاضي ولا في قاضي غير ولا؟ لا، يرتفع. لو ما عجب حكم القاضي واحد منهم يرتفع الى قاضي اخر من حق، يعني لو حب يرتفع ولا عجب الحق يرتفع. ما هم في الاول ثلاثه. انا بقول عاد في فلان وانت عاد في فلان وده عاد في فلان. حلو. يبقى بنطيعه واحد. انت لك مرفوع وانا لا مرفوع. لو ما عجبني حق القاضي انا برتفع القاضي اللي عدفته. تطلعون لمحكمة الاستئناف. الله ينور عليك. شوفوا نظام قضائي قبلي ما فيه. واذا الاثنين ارتضوا بالحكم خلاص. اصعب القضايا يا شيخ. اصعب القضايا قضايا العار. قضية العار، ومن بعدها قضية الدار. الدار والعار اصعب قضايا في العرفي. وبعدها سهل. القضايا كلهن سهلات حقوقية. حقوقية. غلط باللسان بيطلع له من ايش؟ على طار اللسان، بس بغيت اسألك عن عادة تسمونها البشعة او البشعة. البشعة ذي عادة. اي ما هي منزلة في الدين وفي القرآن. عادة. ابغى اسمع عنها، اللي هو يعني يحطون النار على لسانه. اسمه يعني لا دحين هو البشعة ما هي؟ يطلع لسانه يحطون النار عليه؟ لا ما بيطلعوه. هو يجيب الطوة. ايوه. زي الولعة. ايوه نار. يقول له اقرب. ايوه. هو متهوم في سرقة. ايوه. هو متهوم في عار. أيوه. هو متهوم في اي حاجة. ايوه. يقول له اقرب. حلو. يقرب يا حاج سكري. واذا ما جاء شيء بريء. اذا ما جاء شيء بريء. واذا مسكت النار فيه. واذا مسكت النار فيه يبقى. اذا مسكت النار فيه يبقى محقوق. اي هذه يا ابو ابراهيم هذه لها في الخوف، اذا خاف ايش؟ والله هم يقولون انه اذا خاف اللسان ينشف يلزق يعني هم يشتغلون على النفسيه تقريبا. واذا ما خاف اللعاب يحميه. لا هو الخوف من الاول. ايش اللي شغله خوف؟ لو واحد عارف نفسه سرق وهو لسه في بيته ما روح للمبشعي ممكن يعترف. والله هي لها من اسمها نصيب البشعه. لا بشعه لا هي شركه. والله العظيم. البشعه دي عبرت ناس ووقفت ناس. واحد كان جايب بضاعه من الاردن وجنيهان، والبضاعه شال نصها واتهم الثاني قال تلحس ولحس وطلع بريء. جي الرجال قال يا صاحبي العده اللي عندي انا صح عندي شلت. وهو طلع بريء. اوه هذا مصيبه. هذا عد القبائل المتواجده في هذه المنطقه اللي انتم فيها. احنا في كاترين الان. احنا في كاترين. القبائل ما في فروع نها من اولاد سعيد. حلو. اولاد سعيد اللي هو انتم. وفي من مزينه. الجباليه ذول كلهم نهي. الجباليه ذول اللي هم اصلا جايين من رومانيا. وايضا غيره ولاد سعيد ومزينه.
فروع حلو مش كله حلو فروع منه. وقلت لي الصوالحة ما فيش أحد منهم فكاتين، معظم مساكنهم في برديس وفي مصر. حلو. الصوالحة من حرب؟ الصوالحة من حرب وفي القرشي القرشان برضه موجودين هنا. في وادي فيران قريش ما شاء الله تبارك الله. المساكن من وادي فيران لين غرب جنوب سيناء. هذول قريش والصوالح. وبني عطية. بني عطية اللي عندنا في السعودية العطوات اللي هو المعازة في مصر. المعازة يسمونهم في مصر. ما شاء الله تبارك الله، انتشار كبير لقبائل من تراس البدو. بيدي ان البدوي شغل سحاري، حتى يوم يطبوا المدن عجل. عاد ناسبين الكلام ذي الشعر، بيقول لك البدو لا طب السوق عجلين ويم يدوا رقابها للتعلي. التعلي مدور البر، يركب على الذلول ويروح على البر يقضي حاجاته ويركب. عاد بيقول لك البدو لا طب السوق عجلين ويم يد رقابها للتعلي، يعني يدور البر. يقول الله يحييكم، الله يبقيك، يحييك ويحيي ساعتكم وانتم ضيوف الرحمن. الله يبقيك، الله يبقيك، ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. اليوم الوضع مختلف يا ابو ابراهيم ما شاء الله. اشوفهم حاطين العيش هذا يسعد ملفاكم. الله يبقيك. صيب وطيب مشكور. الراس هذا له معنى. له معنى؟ ايه معناه؟ ايه